حياهم الله. خوش متابعين عندك. لا فقير انا سيد محمد. جمهورنا على المفول انت حجي. والله العظيم غير بالزيارة الوادم مسلم عليك واحنا ما حد يباوع عنا. ليش انت سيد محمد؟ يا يعرفنا. قطر عندك معجبات. قصدي معجبين. انا من اللي معجبين؟ لاقوك سلموا عليك بسوق واقف. حياكم الله. شلون اثنين؟ اركان وسيد محمد يا هذا بالله يقول. عوفه هسه يا هو احنا ما لنا غرض. المهم سيد محمد الورد، والله انت مشتبه بسيد محمد تقول ورد. بنيه ترى المعلقة. والله ولد هذا لو بنيه والله ما اعرف اذا بنيه ذوقها. لا شبيه ذوقها؟ خل تراجع ذوقها. حياكم الله واهلا وسهلا. انتظرونا. البث واقف وين قاعد؟ انتظرونا بالشعبانيه بعد اثنين مو بس وحده. شعبانيات سيد محمد اموت عليك. يا هذا حياك الله اخوي. بنيه هاي مو ولد. لا ولد. بنيه. لا مسلم. الا قل مرتك. مسلم اسمه. يا مسلم يا مسلم. هسه تعالي من تقول لمرتي هو بث مباشر بعد تقول لمرتي شكو. شنو هاي بالله شو يقول سيد محمد؟ ولد وغصبا عاد يرضى ولا ما يرضى؟ يرضى انا ما ارضى والله شلون غصبا عليه. كفو حسين العقيل ليش ما موجود؟ يم المدرب معاقب يقول منزلين الاحتياط. شوف يقول دكتور عماد انت العطر، هاي الناس اللي عندها ذوق ما حد يجيب طاريك. انت عطر وحجي. اركان شو صفنت؟ كمل لحن. كمل لحن؟ سمعنا. الجمهور يجي يسمع كامل. نكمل ونسجل. مو انت تخافون من فاقد؟ ابو وارث يبوق اللحن بس يسمع يبوق. لا اخونا سيد فاقد اخونا. لا نقري. سيد فاقد محتاج لحن مثلا؟ كله بوق ما عنده لحن. الحانه حلوة وقصايده حلوة. سيد فاقد ما يبوق الحان؟ لا ما يبوق. ابد. جاي يسالونك سيد محمد تعال جاوب. اكو موسم السنة يقولوا لك؟ لا اريد اروح اجيب هذا كريم شانتي مال كيكة. لا اليوم مسويت لي شو اسمه؟ يا مشيتك. مشوهم سويت لي كيكة واليوم عيد شو اسمه؟ عيد ميلادك؟ عيد زواجنا. عبالي. عيد زواجي الثالث. دكتور عماد مشتاقين لك يحاكونك. مشتاقين احنا الاشواق. بس تعال عيد ميلاد زواجك شنو فهمنا؟ عيد زواجي يعني شنو؟ سيد فاقد فضة مو ذهب. هاي سنة كم مولد بالكم؟ 3 نزل 1 وجاياتكم 2 ان شاء الله. هذا اللحن سامعه؟ لا والله ما سامعه. كرار الموالي لا ظل تلعب ذيلك. يقول ما عندي جمهور بثك معلق 110 115 طالب الله بطلابه. صعد مرتضى حرب. مرتضى نايم هسه. وين القناة؟ التلفزيون ليش سديتها على الوادم؟ شايف ايش قد يعرفون؟ شنو عيد زواج شنو بيك حجي؟ شنو؟ هاي عيد زواج شو اسمه؟ شنو بيه؟ عيد زواج يعني ماكو واحد يسوي عيد زواج؟ ماكو هاي يعني اول مرة. مثل هيك يوم تزوجت اسوي عيد ميلاد زواجي. شلون بعد؟ 15 شعبان اقصد. طبعا اكو ليش ماكو. 15 شعبان احتفالية ان شاء الله وبث مباشر على اليوتيوب. والله شنو دكتور عماد وسيد محمد اتمنى ان مواليد من تشيلوها ما تخلون ايقاع كانوا نسمع اغاني نصير. لا ايقاع الكميل ما بي. ما عندنا احنا. قابل سيد فاقد روح على سيد فاقد على الايقاعات. حاط موسيقى وصريح. عليك فيه عوفه. اي مو هو يحكي على الايقاعات احنا ما عندنا ايقاعات. ايقاع الكميل ما عليه غبار. شنو مرتضى حرب؟ لا مرتضى عنده اهله نايم يم ام شام. سيد فاقد ورد وانا عطر وانت حجي عماد عطره؟ لا هو عطر سيد فاقد. صعد ملا مسلم ما شايكر ومسلم ما يصعد. اركان صدق ملا مسلم مو بكربلاء وينه؟ ايه عنده هسه اليوم عيد الحب. سيد جاي يقول لك عيد الحب يا حب. عيد حب اهل البيت. احب مرتضى حرب لو فاقد واثنينهم ما احبهم. تعال اقعد لا تجيب كريم ولا امه خل نكمل. عوف مرتك. اريد اكتب ذني لا اكتب هنا تعال يمي. شلون اكتب وانت؟ لا انت راح لا انت راح تودي الكريمة لمرتك. ما اقدر. لا تروح لا تطلع برا ابقى جاوب هاي الغرفة. راح اكتب بالمكتب. لا هاي غرفة فارغة هاي بدون عازل صوت. خنقه هاي. طبعا راح يودي الكريمة لمرته ويوقف شغلنا.